Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في SR Cuisine. اليوم جيتكم بواحد الطبق يشهي يشهي، العين تاكل قبل الفم. طبق بالبسباس والخرشف كيما يقولوا، طاب على قانيه، كل شيتو بالدوزان تاعو، كل شيتو. تابعوني في المقادير وطريقة التحضير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم، واش راكم؟ واش نتوما؟ اكو بخير لاباس؟ الحمد لله. اليوم جيتكم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم حنواسي معاكم دجاج بالخرشف والبسباس. عندي هنا المقادير على بركة الله. عندي هنا نص دجاجة تحتانية، عندي الحميصة، البصل، الفلفل الكحل، الملح، زنجبيل، كركم، قرفة، زيت. وعندي هنا شي خرشف معدنوس، جوج حبات بسباس، شي خرشف اهو هكذا. هذه الخضرة قلنا اليوم نطيبو حاجة بيضة على بركة الله. نقي الخرشف ونغليه ونرجع لكم. من بعد ما نقيت الخرشف راني حطيته يغلي، هاو قريب يطيب. ندوزنو القدرة. عندنا الدجاج، بسم الله هكذا. عندنا لو بوكي باش ما يطلقش الخضوره. عندنا البصل، حميصه، قرفه، ملح، شوية كركم، فلفل الكحل، ثوم وزنجبيل. ها هكذا. هنا اللي نقيت البسباس قطعته موجدو. طيب القدرة، سيو الزيت، شوية زبدة هكذا باش تتجمر بالطبع. يكون فيها شوية زبدة والزيت تتجمر هكذا. الزبدة، نرشو الزبدة هكذا، بقي يتجمر كي بحال يتكروستيو الدجاج هكذا. حطوه فوق النار واكو معايا. راني درتو فوق النار او يتخلى هكذا. نغسلو الماء، ماء سخون هكذا، ونغلقوا له الكوكوطه ونوسيو له 10 دقائق ونرجعوا ليه. من بعد ما طاب الدجاج نزيد له الخرشف، طاب نص طياب، نزيد له البسباس هكذا. نرميو البسباس طيبو على وقت واحد، في وقت واحد هكذا. نديرو شوية ماء، نعاودو نغلقوه، نديرو غير شوية ماء حتى تعرفوا البسباس يطيب بين فيه. بالعاني ما حبيتش نرميه مع اللحم، مع الدجاج، سمحولي، مع الدجاج. قلت هكذا دوك يطيب الخرشف، رانا طايب نص طياب، والبسباس هذه دوك وين رميتو نغلقوا لهم. ومن بعد هذيك نزيدو لهم كيف كيف 10 دقائق ولا 15 دقيقة باش ما يتشمتش، ما يطيب مليح هكذا. هكذا نماركي لها في la minuterie 15 minutes ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله باذن الله. من بعد ما طاب البسباس والخرشف رديت الدجاج باش يزيد ياخذ البنه. هنا عصرت نص حبه قارص وشيه تشينه وربع مغرفه تاع قهوة تاع فرينه باش تعقد المرقه. قارص وتشينه هكذا. تغلي ونقدمها في صحن التقديم. منها تختار المرقه تولي خويتره، منها فيها l'acidité تاع القارص وتشينا. هاكم معايا ومن بعد ما طاب قدمته في صحن التقديم. جاي شهي، شبحته بشي معدنوس وشي ورق تاع البسباس، خاطر طايب فيه البسباس. قطعت هذوك الورق تاع البسباس الرقيق، قطعته مع المعدنوس، عصرت له في المرقه، عصرت له شي قارص وشي تشينا، جا يشهي شهي. على بركة الله. ما تنساونيش في like، j'aime، partage، ولا حبيتو مع اصحابكم، احبابكم، اقاربكم la vidéo، بارطاجيوها. وعقوبه الفيديو واحد اخر ان شاء الله.